سلام من صفحة سافر مع بيرو. اليوم رح اورجيكم البيت الايطالي اللي ضلينا فيه بمدينة قديمة بتجنن قد ما حلوة. كثير بحب هيك اعيش حياة العالم اللي عايشة هون لحتى احس اكثر انه كيف بيعيشوا حياتهم هون وكيف ايامهم كذا. شوفوا المنظر ما احلاه، شوفوا هالحارة ما احلاها، شوفوا الشارع هون كمان ما اجمله. وهذا هو البيت.